بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله لدنيانا، حسبنا الله لما أهمنا، حسبنا الله لمن بغى علينا، حسبنا الله لمن حسدنا، حسبنا الله لمن كادنا بالسوء، حسبنا الله عند الموت، حسبنا الله عند القبر، حسبنا الله عند الحساب، حسبنا الله عند المسائل، حسبنا الله عند الحشر والنشر، حسبنا الله عند الصراط، حسبنا الله عند الميزان، حسبنا الله عند الجنة والنار، حسبنا الله عند اللقاء، حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب. سبحان ربي العلي الأعلى الكريم الوهاب يا وهاب، سبحانك ما عبدناك حق عبادتك، سبحانك ما عرفناك حق معرفتك، سبحانك ما ذكرناك حق ذكرك، سبحانك ما شكرناك حق شكرك، سبحان الله الأزلي الأزل، يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سميع، يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم، يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ، يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم أنت إن قطع الرجاء إلا منك، وخابت الآمال إلا فيك، يا ثقة من لا ثقة له، لا ثقة لي غيرك، اجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب، اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعوتي من غير رد، وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين، وادفع عني هذين بحق الإمامين السبطين الحسن والحسين عليهما السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني، اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير،
ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك بالكفار ملحق. حسبنا الله لدنيانا، حسبنا الله لما أهمنا، حسبنا الله لمن بغى علينا، حسبنا الله لمن حسدنا، حسبنا الله لمن كادنا بالسوء، حسبنا الله عند الموت، حسبنا الله عند القبر، حسبنا الله عند الحساب، حسبنا الله عند المسائل، حسبنا الله عند الحشر والنشر، حسبنا الله عند الصراط، حسبنا الله عند الميزان، حسبنا الله عند الجنة والنار، حسبنا الله عند اللقاء، حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو ربي. سبحان ربي العلي الأعلى الكريم الوهاب يا وهاب، سبحانك ما عبدناك حق عبادتك، سبحانك ما عرفناك حق معرفتك، سبحانك ما ذكرناك حق ذكرك، سبحانك ما شكرناك حق شكرك، سبحان الله الأزلي الأزل، يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سميع، يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم، يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ، يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم أنت انقطع الرجاء إلا منك، وخابت الآمال إلا فيك، يا ثقة من لا ثقة له لا ثقة لي غيرك، اجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعوتي من غير رد، وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين، وادفع عني هذين بحق الإمامين السبطين الحسن والحسين عليهما السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم
اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير، ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك بالكفار ملحق.